السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنالك جريدة جزائرية شهد شاهد من أهلها، وجريدة سميتها أخبار الوطن، تؤكد انقطاع الماء وأزمة صامتة في الجزائر، بحيث أن الناس ما كيلقاوش ما يشربوا الماء وكيقطعوا عليهم الماء صالح للشرب في 6 مساء، والناس صايمين والرئيس والأزمة عندهم أزمة مياه حادة، ومازال كينتقدوا في المغاربة، ومازال كيأيدوا جماعة البوليزاريو والإرهابيين ديال البوليزاريو. وبهذا نقول لإخواننا الجزائريين اللي احتاجتوا الماء نقدروا نعطيكم، نصدقوا عليكم شوية الماء وشوية الحليب وشوية الزيت باش ما تبقاوش تشدوا طابورات من أجل الماء. أزمة خطيرة، ورحم الله ملكنا الراحل الحسن الثاني اللي فكر فكر جيد من دار السدود ديال الماء، والآن أنتم بحاجة ماسة إلى الماء، الذهب والحياة. لذا البترول ديالكم شربوه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.